5 دول عربية ستحقق الاكتفاء الذاتي بالكامل، اقتصادات قوية وشراكات عسكرية وأمنية، استقرار يدوم طويلا وحياة أفضل للمواطنين. اتحاد إقليمي بين موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس وليبيا سيغير وجه الخارطة الإفريقية للأبد، كل ذلك في حال تم الاتحاد الذي فشل قبل أن يولد. اتحاد المغرب العربي بين الخلافات والأحلام. الفكرة والتأسيس. انطلقت فكرة الاتحاد لأول مرة قبل موجات الاستقلال في العالم العربي، وكان أول حديث عن ذلك الاتحاد في مؤتمر الأحزاب المغربية بمدينة طنجة عام 1958، والذي ضم حينها حزب الاستقلال المغربي والحزب الدستوري التونسي وجبهة التحرير الوطني الجزائرية. وبعد حصول الدول على الاستقلال سجلت عدة محاولات لتنفيذ ذلك الاتحاد، مثل إنشاء اللجنة الاستشارية للمغرب العربي عام 64، والتي تهدف لتنشيط الروابط الاقتصادية بين الدول. تبعها عدة اتفاقات صغيرة بين الدول، مثل معاهدة الإخاء بين الجزائر وتونس وموريتانيا عام 83. استمرت الاجتماعات والاتفاقات حتى يونيو عام 1988، حيث اجتمع قادة المغرب العربي بمدينة زرالده الجزائرية ليصدر عن ذلك الاجتماع رغبة الجميع بإقامة اتحاد المغرب العربي بين الدول. وبالفعل في 17 من فبراير عام 89 أعلن عن قيام الاتحاد رسميا في مدينة مراكش المغربية، وضم 5 دول هي المغرب والجزائر وتونس وليبيا وموريتانيا، ليوضع بذلك حجر الأساس الرسمي. الأهداف والهيكلة. منذ التأسيس الأول وضعت أهداف واضحة للاتحاد، كان أساسها تحقيق التوافق بين الدول وتوسيع التعاون الدبلوماسي فيما بينها، بالإضافة للعمل على صيانة استقلال كل دولة وتحقيق تنمية اقتصادية مشتركة بين الدول الأعضاء في كافة الأصعدة الصناعية والزراعية والتجارية، وحتى على المستوى الثقافي. فقد اتفق الأعضاء على تنمية التعليم وخلق نظام متكامل فيما بينهم، أهداف واضحة وجد فيها مواطنو المنطقة حلاً لمشاكلهم العالقة منذ الاستقلال، لكنها بقيت حبراً على ورق لأسباب كثيرة سنرويها لكم بعد قليل. ومن ناحية الهيكلة فمثله مثل أي اتحاد أو منظمة كبرى، وضع للاتحاد أجهزة تشريعية وتنفيذية وقضائية، كان على رأسها مجلس الرئاسة الذي يضم رؤساء الدول الأعضاء، ثم مجلس وزراء الخارجية الذين يتكفلون بعقد دورات الاتحاد، تليها لجنة المتابعة والتي لديها مهمة متابعة القضايا بالكامل ورفعها للمجلسين الأعليين. كما ضم الاتحاد عدة لجان وزارية متخصصة مثل لجنة الاقتصاد والمالية ولجنة الموارد البشرية وغيرها. وعين للاتحاد أمانة عامة تتخذ من العاصمة المغربية الرباط مقرا لها، والتي تتكون من أمين عام يعين من مجلس الرئاسة لمدة 3 سنوات مع عدد من الموظفين يختارهم الأمين نفسه. كما ضم الاتحاد مجلس الشورى وهو الجهاز التشريعي له، بالإضافة للهيئة القضائية والأكاديمية المغاربية للعلوم. وآخر ما نتج عن الاتحاد في سنواته الأولى كان جامعة المغرب العربي العلمية والمصرف المغاربي للاستثمار والتجارة الداخلية، الذي يهدف لإقامة اقتصاد مغاربي مترابط ومندمج. لكن كل تلك التفاصيل بقيت عالقة بسبب مشاكل عدة بين الدول الأعضاء، ونفذت في الاتفاقيات فقط، ولم ير منها المغاربة شيئا. انهيار الحلم. منذ التأسيس ورغم الاجتماعات والاتفاقيات لم يحقق الاتحاد شيئا من أهدافه، وحولته الخلافات السياسية إلى مجرد مؤسسة إدارية ليس لديها أي تأثير أو قوة. وكان على رأس تلك المشاكل العالقة مشكلة الصحراء الغربية التي تنازعت عليها المغرب لسنوات مع جبهة البوليساريو، ووجهت سهامها دائما لجارتها الجزائر، حيث اتهمتها بدعم الجبهة سياسيا وماليا وعسكريا. وفي ذات الوقت تعلن الجزائر ذلك للعلن، حيث تقول أنها تدعم الشعب الصحراوي في استقلاله،
ودائما ما وجهت الحديث إلى الأمم المتحدة للفصل في القضية والانسحاب من الجدال. لكن معارك دامت لسنوات كلفت المغرب الكثير من الأرواح والموارد، دفعتها لتؤزم الموقف أكثر ضد الجزائر، حتى وقع اتفاق عام 1991 برعاية أممية. لكن الخلاف تفجر من جديد بعد ذلك ب3 أعوام على إثر هجوم استهدف أحد فنادق مراكش المغربية، واتهم فيه عناصر من أصول جزائرية، ما دفع المغرب لفرض التأشيرة، وردت الجزائر بالمثل. كما يضاف لتلك المشاكل استياء الزعيم الليبي السابق معمر القذافي من ذلك الاتحاد، كونه لم يقدم الدعم الكافي لليبيا في عدة محطات ليتجه إلى القارة الإفريقية بدل العمل فيه. كما أن ليبيا وتونس تربطهما علاقة توتر طويلة تعود لقصة الاندماج الفاشل عام 74. مشاكل عدة حولت ذلك الاتحاد إلى اجتماع لتبادل النظرات واللوم، وبقي الحلم متوقفا منذ أكثر من 30 عاما، وبانتظار اتفاق حقيقي يعيده للحياة بعد سنوات من الخلاف والمشاكل، ليكون بالفعل اتحاد المغرب العربي.